تنبيهات مصابيح المقطورة. تأكد من سلامة مصابيح إشارة الانعطاف لليمين واليسار ومصابيح التوقف عند كل مرة يتم فيها سحب المقطورة. لا تقم بتوصيل الأسلاك مباشرة بسيارتك، فذلك قد يتسبب في حدوث مشاكل في النظام الكهربائي. تجنب سحب المقطورات قبل إتمام سيارتك الجديدة لأول 800 كيلومتر. تنبيهات لضمان سلامة عملية سحب المقطورة. احرص على عدم تجاوز الحد الأقصى لوصلة الربط بين السيارة والمقطورة. تأكد من أن الحمل الإجمالي للسيارة ضمن حدود الحمل المسموح به. تأكد من تثبيت حمولة المقطورة بشكل جيد. إذا لم توفر المرايا الجانبية للسيارة رؤية جيدة لما خلفها، قم بتركيب مرايا إضافية للرؤية الخلفية. تأكد من أن ارتفاع الوصلة الكروية لسحب المقطورة ملائم للسناد. قم بإعادة شد مسامير تثبيت الوصلة الكروية وسناد ربط المقطورة بعد سحب المقطورة لمسافة 1000 كيلومتر. تنبيهات يجب مراعاتها عند انحراف المقطورة أثناء سحبها. احرص على تناول عجلة القيادة بإحكام، وحافظ على سير السيارة في خط مستقيم. ارفع قدمك عن دواسة الوقود لخفض سرعة السيارة بالتدريج. تجنب الضغط على دواسة الفرامل بصورة مفاجئة. معلومات هامة عن الإطارات. تأكد من أن ضغط الهواء في إطارات السيارة والمقطورة مناسب. أوقف السيارة في مكان آمن وبعيد عن الطريق، ثم اطلب من جميع الركاب النزول من السيارة. تأكد من حالة إطارات السيارة والمقطورة. تحقق من حمولة المقطورة وأن الحمولة موزعة بشكل جيد داخلها. تأكد من عدم وجود حمل زائد على السيارة بعد جلوس الركاب داخلها. تذكر أن نسبة انحراف السيارة والمقطورة تزداد مع ازدياد سرعة السيارة. ملاحظة هامة بخصوص الانعطاف. تتحرك إطارات المقطورة للجزء الداخلي من الطريق بشكل أكبر من إطارات السيارة، لذلك احرص على الانعطاف بزاوية أكبر من المعتاد. تنبيهات عند صف السيارة والمقطورة في مواقف السيارات. قم بتعشيق فرامل الانتظار جيداً. قم بتحريك ذراع تبديل السرعات إلى الوضع P في السيارات ذات ناقل الحركة الأوتوماتيكي. أما للسيارات ذات ناقل الحركة اليدوي، اضبط ذراع ناقل الحركة على الترس الأول أو على وضع الرجوع للخلف R.